وما ديرش عليها هاك، سمعتني؟ واه. قلت لك الدور. واه. ايوا. واه شابو. والبيع بيع. واه. والخدمة خدمة. واه. والعشق عشق. واه. كلها ويعطيه وقته. صح. باش ما نبقاوش في طالع وهاود. واه. الكيران صح، احنا لا دينا عليك كريدي راك تعرفنا. واه. وراك تماركي. واه. ونردوا لك دينك. نيشان شابو. ونوقفوا مع خويا. واه. بصح باش غير تجي تبين لك زينها وتعطيهاش حاجة. ايوا ما ديرش على بنات النساء يعروك ويسروك. واه. صباح النور عليكم بيبيشاتي، كي صبحتوا الشابين تاوعي كاع الزينات تاعي، نقول لكم توحشكم بزاف بزاف بزاف. donc قبل ما نبداو la routine تاع اليوم ديروا لنا j'aime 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 حبيباتي، و abonnez اللي جداد معانا، ونقول لهم مرحبا بكم في la chaîne تاعنا dans une nouvelle vidéo. donc كيما راكم تشوفوا بيبيشاتي بكرتيكم على l'examen. حوجي حوجي، حنا كاع ما نخرجوش، ومن نخرجوا direct l'examen. هنا قلت نصور لكم شوية مقتطفات. كي جيت عند هذا ال bouquet جيت نرفده اختي، جاني ثقيل، ما نرفده نخونها لهم وخليهم، والله العظيم على المنكر اللي راهم دايرينه فينا في l'examen. المهم راهم مشوفين الويل، راهم مقطرين الليم في العينين قسما بالله. المهم هنا جيت نصور لكم شوية مقتطفات بيبيشاتي، نتمنظروا غير شوية وما يعليش. هنا كيما la routine تاعنا، هنا mais دخلت للدار ça y est déjà دخلت en retard، الفطور ما كانش اختي، عايشينا مطلوعه. هو ما شراش مطلوعه parce que هو قال لي راني شبعان ومبلع، قلت له خويا راني جيعانه الله يسهل. شينا هذه مطلوعه، فطرت اختي في خاطري. والهضره اختي وين نقول لها غير شتا ال prof شا ديرنا الاخر شا ديرنا ومنا ومنا ومنا. اختي هاد السيمانة سمحت في روحي في بنتي، سمحت فيكم في كل شيء كل شيء. donc حشيه قلت اختي بيبي راكي قاعدة عاودي ولي نديرو وصفه البانكيك هاد الخطرة، هذا mini pancake. OK donc قلت نبارطاجيها مع حبيباتي اللي نموت عليهم، ونقول لكم c'est parti la recette تاعنا. اول حاجة كاع هذيك ال quantité بحبه بيض، هذا مكان عندكم حبه بيض، قرصة ملح، وثلاث مغارف سكر normal. انا ما كاش عندي السكر قيته كامل لي، donc درت sucre glace. d'accord تبغوا ديروا ب sucre glace ديروا، تبغوا ديروا بالسكر العادي ديروا. المهم حبه بيض، قرصة ملح، ثلاث مغارف سكر. هنا ما كاش عندي انا درتها sucre glace. شغل هو خرج قال لي غادي نجي حتى الحشيه، وانا قلت اختي اليوم ديتها غير جري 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 شوية نريح مع روحي. وهنايا ديروا ال zeste تاع vanille ولا la vanille normale، هذوك les sachets اللي كان عندكم، اي معطر واي ذوق، تميلونجو bien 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 bien، وتزيدوا كاس حليب. وصفه سهلة بسيطة، انا نجيب لكم غير les recettes لي ساهلين. ونفس العبر تاع الحليب ديروه عبر نتاع فرينه. هي هذا مكان قرصة ملح، حبه بيض، ثلاث مغارف سكر اي سكر، كاس حليب، ونفسه كاس فرينه، وديروا الخميره الكيميائية. c'est bon دوك نفهمكم. انايا هنايا درت الكاس، وللامانة زدت شوية فرينه، دوك نفهمكم parce que ال liquide جاني جاري بزاف، جاني liquide بزاف. هنايا كيس خميره كيميائية وزن 10 غرام اللي هو تاعنا العادي، كاع les كيس كاع levure chimique تاعنا وزن تاعها 10 غرام. c'est bon هي غير اللي دير كاش ماركة واحدة اخرى اللي تنتبه لها. هذا مكان شوفوا تقطع لكم quantité الله يبارك، même ديريها عند يكونوا عندك جايين ضياف، ديريها مع روحك. انا قعدت لي كيما نقولوا حنايا تاتيت بها، يعني حنايا حطيناها مع لاتاي، وغدوه من داك قعدت لي. دوك نوريكم قلت لكم تميلونجو bien داك الكاس تاع الفارينه و levure chimique. هنا كيما راكم تشوفوا جاتني شوية خفيفة، هاني كتشوفوا فيا راني زدت قريب مغرف هكا كينا، وتميلونجو bien. هذا الخليط ما خصهاش يجي كيما نقولوا حنايا liquide بزاف، خاص يجي متوسط. شفتوا هذيك اللي وريتها لكم علمتها لكم تاع كي تكتبوا 8 تقعد اماليه، لا هنايا تقعد وتروح تمتم، بصح ماشي كاع ما كايناش. ها غادي نرفدها تكتب وتروح تمتم. هنايا تعرفوا بلي الخليط تاعكم راه واجد. donc هنايا تزيدوا شوية تاع زيت غير باش تجي شوية croustillante، يعني تجي فيها شوية قرمشه، ما تجيش معجنه معجنه. d'accord اللي بغاو يديروا بانكيك كبيرة يديروا، mais دوكا راها très à la mode. Les mini pancakes، d'accord؟ هذوك اللي ياكلوهم بالكارفو كاع، هما راهم très à la mode. Au lieu تاع بانكيك، ما قادر غير هي نكبروها، mais mini pancake راه يجي هو très à la mode على البانكيك الكبيره، ويقولوا له بوب كورن، لا، pop pancake، خاطش بوب كورن حاجة واحدة اخرى، من بعد نبارطاجيها مع حباباتي. هنايا جيبوا crêpière اللي ما تلصقش وديروها على نار زايده. انا كنت شفتوني محيتها bien bien، ونروحوا نوريكم حاجة واحدة اخرى. انا كانت عندي هاد la bouteille، هادي la bouteille تاع اختي الصغيره. Donc شا درت فيها؟ نتوما تقدروا ديروا بهاد la bouteille. L'essentiel، شفتوا الغلاق كي داير؟ هذاك هو الغلاق اللي نحتاجوه، يعني هذاك ال pointu اللي خرجنا. تقدروا ديروها بالقرعة تاع المايونيز، تقدروا ديروها بهذوك تاع الكيتشاب اللي راهم ينباعوا. L'essentiel، هاد la bouteille خلوها. ما كانش عندكم كاع، ديروا البراد تاع لاتاي. شو البراد تاع لاتاي ولا هذاك تقدروا ديروا به. المهم، قلت لكم le but تاعنا هو هذاك ال pointu الغليق اللي خرجنا. هنا قلت لكم ديروه في la crêpière، كيما تشوفوا هكا كي ندير هذوك النقاطي. هنا تقلبيه، هنا تعرفي بلي c'est bon، وصلنا لل niveau اللي تقعدي تقلبي فيه وطيبوهم. يقطع لكم البنات quantité شابه و quantité لاباس بها. Donc هنايا كيما شفتوني، هاني نوري فيكم الطريقة تاع اللي درتها. ما تخافوش، ما يلصق لكم ما والو، وانتم تحكموا في الحجم اللي بغيتوه. اللي بغات ديرة كبير ديرة، اللي بغات ديرة صغير ديرة. وتكملوا ال quantité تاعكم. هنايا هي الحبة تتوالى، وشوفوا شحال قطعوا لي، قطعت لي كمية كبيره. والديكور، كل وحده والديكور تاعها، mais انا درت السهل الممتنع. حنا كانت عندي وحده مينه، شفتوها مينه مينه normal. قلت لكم كي تبغوا ديروا recette ديريها. هذه هي مينه، درتها في هاد ال bol الصغير ودرته في ال bain-marie كيما راها، حطيتها تذوب، parce que هذا على بالي اللي يدخل لل four. Donc كيما راها خليتها تذوب، وانا راني نستف في ال mini pancakes تاوعي، نديرهم صايرة دايرة ونحط في اللاتاي تاعي. Donc هنا جينا ندريسو الاخر ensemble. هنا تامنوا والله العلي العظيم كان السكر ما كانش عندي، قلت لكم درت غير بال sucre glace. Donc وجدت صوالحي، هو قلت له كي تجي جيب لي السكر. اما le monsieur كي جا جاب لي السكر، ومداك على باله بلي السكر راه كامل، سما ما غاديش نخلط انايا. ها هو هنا حطيته صاير داير، وزينته انا بشوية تاع sucre glace وديكوريته بالشوكولا. دوك نوريكم، هو يجي شباب sucre glace، تعطيه même منظر شباب وتعطيه بنه شابه. Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up. I'm not. I think it's odd how we always wait another day. How we watch things that kids walk away. Let's live down by the water, watch it come and go home. I wish we were bold to like sail away. I just don't wanna care. وهنا كي جا كان جاب لي هذا ال pudding parce que انا نموت عليه. جاب لي السكر، هنا وريتكم بلي عمرت السكر، حتى قال لي يا هذا الشيء هو اللي راكي دايرته، قال لي كون قلتي لي كيما هكا ما نجيبش. قلت له معليش خلو هذيك الغدوه.